نشوف الطريق المناسبة باش ما نغلطش. الا غلطت كلشي مشى في ال zéro. هذا غادي يعاوني بزاف باش نحاول نزيد نطلع. ايوا هاي، سمعوا الصدى ديال الصوت. صراحة واخيرا نزلت الخوت. شوفوا معايا اصدقاء، هذا هو المنحدر اللي نزلت منه الجبل هذا. صراحة راه صعيب، راه ماشي ساهل الخوت تنزلوا من هاد الجهة هادي. حاول بغى ينزل، ما ينزلش direct، خصو ينزل جنب، لانه مشى direct يقدر يطيح في اي لحظة ومول الامانة يدي امانته. ديما ترد بالك منها باش نطلع لهاد البلاصة هادي ما تكونش على النار. بعض الاصوات اللي هي غريبة خوتي كنسمع هنايا، صراحة ما عرفتش الحشرات الحيوانات، ما عرفتش انايا. رجليا نطلع من هنايا هكا، نطلع من هنايا. دابا غادي نكملو المسيرة ديالتنا باش انا نوصلو للقمه. هنا شي واحد كيسرح الاغنام ديالو، ما شاء الله، بنادم كيوصل لهاد البلاصة هادي وكيسرح الاغنام ديالو، راه عطية تحية من هنايا. ولكن هي الطريق مسرحه كما تبان لكم. صراحة تحياتي لكاع الناس اللي كيبغيو يتسلقوا الجبال وكيتسلقوا الجبال، يعني صعب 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 جدا تسلق شي جبل. هنا من نزلت الخوت، شوفوا تبارك الله الجبل قداش نزلت منه، ولكن هذا كبير عليه هو اللي بغيت نوصل ليه. يعني كنحاول اخوتي نمشي، حس براسي عييت، ولكن الطاقة مازال الطاقة، والقتال القتال لاخر نفس. شوف تبارك الله، حاول كنصرف شحال باقي ديال الوقت. شوفوا معايا شحال الساعة دابا، راه 6:41. جيت مع 6، انطلقت مع 6 خوتي، و 6:04 تقريبا. دابا راه 6:41. باش نحاول نكمل، لأن الطريق هنا شوية فيها الحجر وفيها ما كتعاونش كاع باتات، ما كتعاونش هاد الطريق هادي. كنحس شوية ديال العيال اخو صراحة. أول مرة ندير بحال التحدي هذا بيني وبين راسي، زعما باش نطلع واحد القمة بحال هادي، عمري ما، ولكن مازال ما طلعتهاش. نحاول نطلعها، نحاول نطلعها. ولكن الغريب ما تيبان لي حتى واحد هنايا صراحة. هنا واحد الطريق الا بات لكم، شفتوها خوت، هذه واحد الطريق هذه كدي، ولكن ما عرفتش كتدي، ما عرفتش واحد الطريق. وهنا نجد الصعوبة، وهنا نجد الصعوبة. هنا كاينة الصعوبة شوية الخوت، أن الجبل ماشي غادي هوك، غادي هوك، الجبل طالع زاوية شحال 80 درجة، 70 درجة ل 80 درجة هي اللي كاينة هنايا. بغيتي تطلع خصك تكون مقاتل. ما شاء الله المسافة اللي ضربتها هي هادي، المسافة اللي مازال ما ضربتهاش هي هادي. كتبان لي هذيك الطريق ولكن ما نثيقش فيها. هنايا خوتي هادي واحد السدرة كيكون فيها النبق، ولكن هنا ما بقى لا نبق لا والو، كلشي مشى مع الشميشه. صراحة النبق كلشي كيعرف النبق، راه واحد الاكلة صغيرة، هو بحال نقدر نقولوا واحد النبتة صغيرة مدورة، كلشي كيعرف النبق كيكون في هاد المناطق هادو. ولكن ديك السدرة بات ليا ما فيهاش. نشوفوا هاد السدرة هادي ربما تكون فيها، واخا نشوف، حنا ما خاسرين والو. شوفوا هاد السدرة هادي حتى هي خوتي نفس الشيء، للاسف ما لقينا حتى شي حاجة. هانتوما حتى حاجة ما كاينه. دابا نكملوا الرحلة ديالتنا، ولكن ما لقينا حتى شي نبق. نكملوا الرحلة ديالتنا حنايا، باش نحاول نكتشف اشنو كاين هنايا. حتى واحد ما بان لي في هاد البلاصة الخوت. هنا بعض الاعشاب، هنا غير السدر، هنا كثير السدر بزاف. الله يحفظ وصافي خوتي. نخرج معنا شي حنش ولا شي حاجة، خصنا نردو البال ديالنا. دابا حنا كنطلعوا للقمه باش تكونوا عارفين، حنا دخلنا كنطلعوا للقمه، هادي راه هبطه وحنايا كنطلعوا. مازال اخوت كنطلعوا، وطلع للقمه، القمه القمه، قمة الجبل في أدغال وأدغال. هنا بات لي واحد الطريق déjà شي واحد كيدوز مع البلاصة هذه، بعض الشجر كيبان لي هنايا. شارك معكم اي حاجة. هذه واحد الطريق صغيرة، ولكن شحال ما كتزيد كتطلع وكيصعب عليك المأموريه ما شاء الله. صراحة تقول هنايا كاينه غابه، ولكن من البعيد ما يبان لكمش هادشي اللي كنشوفو هنايا. صراحة ما عرفتش، انا نحاول نزير راسي شوية باش نطلع. شوف الاشجار تبارك الله. هذا واحد السياج اخوتي ديال المتنزه، الا عقلتو عليه، متنزه الفوق في هذيك المنطقة هي بعيد. هذا هو السياج اللي كيأدي يعني الحدود ديالو. صراحة عييت والله الا عييت اخوت. 7 دقائق ديال المسافة من التحت للعبة، ولكن غادي نحاول انني نكمل اخوت، نحاول نكمل. شوفوا هاد الطريقة هادي، هادي واحد الشجرة، اسم الشجرة هذه اللي عرفوا يكتبوا لنا في les commentaires، ما عرفتش صراحة اسم هاد الشجرة هادي. شجرة ما شاء الله، لكن هاد الشي راه يابس كله، وش يابس صراحة. الشمس ما كتخلي حتى شي حاجة صحيحه، كلشي يابس. هادي دغيا غادي تهرس شي حاجة اللي صحيحه باش تبقى هي هاديك. دابا غادي نمشي في هاد الطريق هادي، نشوف من تتخرج على الطريق هادي. هنايا واحد الهبطه صغيرة اخوان، بعض الاصوات كنسمعهم في هاد المنطقة هادي، اصوات غريبة، كنسمعوا شي حاجة الخوت. واخا دار لي زيت راه كنسمعها، ما خدام حتى شي حاجة في لي زيت، ولكن كنسمع اصوات اللي غريبة. هذا واحد الواد، هذا خاصني نهبط من هاد الجهة هادي. اسمعوا خوتي، نكتشفوا هاد الصوت هذا منين جا. هنا ما كايناش شي طريق كاع باتات، كنسمع شي اصوات. نقطع من هنا ولكن ما لقيتش شي طريق. هنايا غير الشوك صراحة. غادي ندوز من هنايا. سمعتوا الاصوات؟ اللي عرفت الاصوات ديالي اخوتي كتبنا في les commentaires. صوت غريب، صوت غريبة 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 غريبة. استغفر الله. عييت. غنحاول نسمع الطريق هادي. هي بات لي واحد الطريق صغيرة عامر بالشوك، عامر بالشوك. باش طلع من هنايا. أوه. طلعت بواحد الصعوبة. الأصوات هادو سمعتهم الخوت، شنو هاد الأصوات هادو؟ الصراحة ما عرفتش، كان غادي نكتشف. ما عرفتش اخوتي هاد الأصوات. شي لداخل الشجرة، لكن ما نقدرش نزيد ندخل لتحت. شي بان لي من تحت الشجرة هادشي، هاد الصوت كيبان لي ديال الحشرات. ما بقناش بزاف اخوتي للقمه، كما كتشوفوا قربنا الهدف ديالنا باش نوصلوا للقمه ديال هاد الجبل هذا. نزيد نكملو، نمشي مع السيد هذا غادي يعاوني بزاف باش نحاول نزيد نطلع. ايوا الاسلاك هادو صعيبة. اوه لا ديالي الحجر انا صعيب، هاد الحجر هذا ردوا بالكم الخوت، شي غريب هاد الشيء هذا، واحد المنظر غريب بزاف. ملي كتشوف من البعيد لا علاقة، تشوفوا من البعيد هاد الجبل لا علاقة، ملي كتقربوا منه وكتطلعوا منه حاجة اخرى صراحة. كنعاون راسي غير بهاد السياج، لان الطريق هادي قلت لكم 80 درجه. ها ها طلع من هاد الجهة. هاي وهو منحدر الاخوت. عييت، بقى لي 20 متر نوصل للقمه. خصني ما نعكش، نزيد نكمل نوصل للقمه. باش تطلع راه صعيبة بزاف. كنطلع هنا واحد الحجرة الخوت، الحجر هذا شحال ديال الحجر. غادي نزيد نكمل الحجر. واحد النبتة بات ليا غريبة غادي نبارطاجيها معكم، الا كتشوفوها من البعيد راه هي خضراء. نحاول نشوفوا شنو هذاك الشيء اللي كاين تمايا. Okay let's go. خصني نشوف الطريق المناسبة باش ما نغلطش، الا غلطت كلشي مشى في ال zéro. قربت ليها، قربت لهاد النبتة هادي، بقى لي خطوات صغيرة. غادي نحاول نمشي هنايا، طلع هنا. Oh my God، wow. Hey، سمعوا الصدى ديال الصوت. صراحة باش توصل لهاد البلاصة هادي راه الضرب خاصك كتصبر، صعيبة باش تسلق الجبل بحال هذا. Hey هنا خصك تغوت على خاطرك، ما كاينش اللي يسمعك اصلا. Hey الصدى ديال الصوت، wow شي جميل صراحة، واحد الاحساس perfect. هاد النبتة خوتي اللي هضرت لكم عليها انا ما عرفتش، شوفوا بعد الثمار ديالها ولكن ما عرفتش بالضبط هاد النبتة هادي ديالاش. واخا المهم انا غادي نحاول نزيد نطلع حتى القمه، بقات لي ما وصلش 20 متر. كنحس بالدواره الخوت الدوخه شوية، ولكن نزيد نكمل. Okay okay نمشيو هنا. Okay نطلعو هنا. صراحة عييت الخوت. Wow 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 wow. هنا اخوتي بات لي واحد الشجرة وحدها اللي مازال خضرة، هاتي ها اخوتي القمة. شوفوا المنظر كيفاش كيبان من البعيد. صراحة كنحس براسي عييت، حس براسي عييت. نزيد باش نوصل للقمة بعد خطوات قليلة باش نوصلوا للقمة اللي بغينا نوصلوا ليها. وهنا يكون درنا واحد الانجاز، وصلنا للهدف ديالنا. OK الاصدقاء، مبقاش لينا بزاف. شنو هادشي هذا؟ هذا ردو البال من هادشي هذا الخوت، راه تقدر تصادف مع اي حاجة في المنطقة هذه. ناخذ الطريقة هذه. هادشي هذا غريب هنايا، انسان سنحط بالو مزيان. واخيرا الخوت هذه هي القمه، القمه ديال هذا الجبل وصلت ليها وحققت الهدف اللي بدينا منه، وصلنا حتى للقمه. ماشي سهلة توصل لهاد البلاصة هادي صراحة، غادي تعيا بزاف، ولكن واحد المنظر اللي هو واعر، كتبان لينا المدينة كاملة من هنايا. هانتوما المدينة كاملة كتبان ليا كما كتشوفوا معايا ما شاء الله. خوتي هادشي اللي كان في هاد الفيديو هذا، كنتمنى تعطيوني رايكم في التعاليق، بان لكم شي plan اخر، شي تحدي نديرو، نحاول نديرو. هذا هو التحدي اللي صعب بزاف درتو اليوم، ما عمري ما وصلت شي هدف بحال هذا ولا شي قمة ديال شي جبل على رجلين ديالي. الا قلت لكم ننطلق من المسافة بعيدة، يعني راه مسافة بعيدة. شوفوا شحال الطريق ضربت داك الجبل الصغير اللي طلع له قبيلات الخوت، هو هذا كيبان لكم من هنايا، هذا هو الجبل اللي طلعت له وكان صعب. ولكن ما ادراك بهذا الجبل اللي راني فيه دابا، يعني راه الجبل اللي هو كبير، راه شفتو من البعيد شنو كاين. خوتي ما تنساوش انكم تشجعونا ب j'aime، like، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، شي تعليق ما عندكم، تهلاو في راسكم. فيديو الجاي.